لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والضغط على الزر لايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ومرحبا متتبعين الكرام في حديقتكم المشكلة. تحدثنا في فيديو سابق عن أسباب نقص الحديد في الدم مع ذكر أعراضه وطرق تساعد على علاجه. وفي هذا الفيديو سنتحدث عن أحد الفيتامينات المهمة لجسم الإنسان، والذي يعاني الكثير من الناس نتيجة نقصه في أجسامهم، وهو الفيتامين D. فما هي مسببات نقصه؟ وما هي أعراضه؟ ثم سنذكر طرقا لعلاج حالات نقص هذا الفيتامين، فتابعوا الفيديو. الفيتامين D هو أحد الفيتامينات الذائبة في الدهون، ويسمى أيضا بفيتامين الشمس لأنه يصنع داخل الجسم عند التعرض لأشعة الشمس فوق البنفسجية. ومع ذلك فإن ما يقارب 50% من سكان العالم لا يتعرضون لأشعة الشمس بشكل كاف. ويعتبر نقص الفيتامين D شائعا جدا، إذ تشير التقديرات إلى أن حوالي مليار شخص في جميع أنحاء العالم يعانون من مستويات منخفضة من الفيتامين D. أسباب نقص الفيتامين D: يمكن أن يتعرض الشخص لنقص الفيتامين D لعدة أسباب، منها اتباع نظام غذائي نباتي صارم، الوزن الزائد أو السمنة، العيش بعيدا عن خط الاستواء، استخدام واقي الشمس بشكل دائم عند الخروج، البشرة الداكنة، حيث أن صبغة الميلانين تقلل من قدرة الجلد على صناعة الفيتامين D عند التعرض لأشعة الشمس، عدم قدرة الكلى على تحويل الفيتامين D إلى شكله النشط، عدم قدرة الجهاز الهضمي على امتصاص الفيتامين D من الطعام، حيث أن بعض الأمراض والحالات الطبية تؤثر على امتصاص الفيتامين D، بما في ذلك مرض كرون والتليف الكيسي ومرض حساسية القمح. أعراض نقص الفيتامين D: قد يصعب ملاحظة أعراض نقص الفيتامين D في بعض الأحيان حتى تبدأ بإزعاج المصاب والتأثير في طبيعة حياته. ومن هذه الأعراض نذكر ما يلي: الزيادة في خطر التعرض للأمراض أو العدوى. تعتبر المحافظة على سلامة جهاز المناعة وتقويته ليتمكن من محاربة مسببات الأمراض كالفيروسات والبكتيريا من أهم وظائف الفيتامين D في الجسم. ففي حال انخفاض مستوى الفيتامين D في الجسم يصبح الشخص أكثر عرضة لالتقاط العدوى والإصابة بالأمراض. الإحساس بالتعب والإرهاق: فقد أظهرت الدراسات أن لانخفاض تركيز الفيتامين D في الدم علاقة بشعور المصاب بالتعب والإرهاق، الذي قد يكون له عدة تأثيرات سلبية في نوعية الحياة اليومية. الإصابة بألم في العظام والظهر: قد يكون ألم العظام وأسفل الظهر من العلامات الدالة على نقص الفيتامين D في الدم، وذلك لأن الفيتامين D يؤدي دورا مهما في الحفاظ على صحة العظام وتقويتها. الشعور بالاكتئاب: فقد كشفت الدراسات عن وجود علاقة بين الإصابة بالاكتئاب وانخفاض مستوى الفيتامين D. الشفاء البطيء للجروح: في حالة انخفاض نسبة الفيتامين D يمكن أن تصبح عملية التئام الجروح أكثر بطئا من ذي قبل، فقد أشارت الدراسات إلى أن الفيتامين D يلعب دورا مهما في عملية معافاة والتئام الجروح. هشاشة العظام: يلعب الفيتامين D دورا مهما في امتصاص الكالسيوم من الطعام وفي عملية بناء العظام، ففي حال نقصان مستواه في الجسم سيؤثر سلبا في بنية العظام وقوتها. تساقط الشعر: غالبا ما يعزى فقدان الشعر إلى الإجهاد والضغط النفسي، ومع ذلك فإنه عندما يكون تساقط الشعر شديدا عند الإناث فقد يكون نتيجة لمرض أو نقص بالعناصر الغذائية مثل نقص الفيتامين D. ألم وضعف في العضلات: غالبا ما يصعب تحديد أسباب آلام العضلات، فمن الممكن أن يكون سبب الآلام المزمن عند الأطفال والبالغين المستويات المنخفضة من الفيتامين D. والجدير بالذكر أن نقص الفيتامين D يرتبط بشكل وثيق بمجموعة من الأمراض والمشاكل الصحية، منها هشاشة العظام وتلين العظام، السرطان، أمراض القلب والأوعية الدموية، السكري من النوع الأول والنوع الثاني، وارتفاع ضغط الدم، وعدم تحمل سكر الجليكوز،
والتصلب اللويحي المتعدد. طرق لعلاج نقص الفيتامين د: التعرض لأشعة الشمس بشكل كاف، وأفضل وقت لذلك يبدأ من الساعة 8:30 صباحا إلى الساعة 11 صباحا. علاج نقص الفيتامين د المعتدل من خلال الإكثار من تناول الأغذية الغنية بالفيتامين د مثل البيض والأسماك مثل سمك التونة والسردين وزيت كبد الحوت والحليب المدعم وعصير البرتقال، وتناول المكملات الغذائية، وتناول التين الجاف أو الطازج. وفي حالات النقص المزمن للفيتامين د يجب أخذ الحقن لتعويض النقص الحاصل. علاج نقص الفيتامين د بالأعشاب: أولا، وقبل ذكر الأعشاب التي تساعد على مد الجسم بالفيتامين د، يجب على المريض استشارة الطبيب أولا حتى لا يخلط بين الأدوية الطبية والأعشاب تجنبا لأي مشاكل صحية أو مضاعفات. تناول الفطر: فقد أثبتت الدراسات احتواء الفطر على كميات كبيرة من الفيتامين د، لذا ينصح بإدخاله للنظام الغذائي. نبات الحلبة: ويعتبر من الأغذية التي تحتوي على الفيتامين د، وذلك بغلي بضع حبات فقط في الماء وتحليتها بالعسل وشربها يوميا. البقدونس وأوراق الزعتر الخضراء تساعد أيضا في رفع مستوى الفيتامين د، خاصة الطازجة والغير المجففة. البابونج والمريمية تمد الجسم أيضا بالفيتامين د عند استخدامهم يوميا كمشروب. الشمر يعتبر من أفضل هذه الأعشاب لاحتوائه على الفيتامين د، ويمكن إضافته للعديد من الوجبات اليومية.